معقولة؟ معقولة دكتور؟ دكتور عندك شعور بالمسؤولية؟ دكتور أنا حياة ابني بخطر وأنت حضرتك جاي متأخر وما مهتم. اهدى إن شاء الله ما بيشي. دكتور شهدة، معقولة أنت ابنك بخطر وتهدأ؟ إن شاء الله يكون خير. لا حول ولا قوة إلا بالله. ها دكتور بشر. الحمد لله والشكر، ابنك نجحت عمليته. الحمد لله والشكر. زين دكتور ايش دعوه هيك خشمك يابس؟ وخشمي يابس ولا شايف حاله، بس الدكتور ابنه توفى بحادث سيارة، وبعد ما انقذ حياة ابنك راح يدفن ابنه. معقولة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.